ندوزو لا série d'exercices في le cours des grandeurs physiques liées aux quantités de matière. alors بالنسبه لهاد لا série d'exercices راه غادي تلقاوها في الانستغرام وفي لا ديسكريبسيون. راه فيها 9 exercices فيها 9 ديال التمارين. خذوا وقتكم خدموهم مزيان باش نشوفوا التصحيح ديالهم. دابا نخدموا شي تمرين من هاد التمارين. باغ اكزومبل نخدموا l'exercice 3. Une bouteille de gaz de butane C4H10 renferme une masse 15 kg de gaz comprimé. Alors, في هذا l'exercice هذا غادي نخدموا بان غاز. C'est le gaz de butane اللي لا فورمول ديالو C4H10 اللي كاين في واحد المجموع في واحد لا بوتاي. Alors, à quelle quantité de matière de butane cette masse correspond-elle? Alors, هنايا عطاوني لا ماس دو بوتان. دابا طلبوا مني انني نحسب لا كونتيتي دو ماتيير ديال هاد لو غاز. Alors كنشوف لي دوني عطيني لا ماس. اذا شكون هي لا ريلاسيون اللي غادي نخدم؟ سي لا كونتيتي دو ماتيير est égal c'est la masse divisé par la masse molaire. Alors la masse molaire ديال C4H10. alors بالنسبه لا ماس مولير ممكن انني نحسبها ولا ماس راه عطاوها لي. لو هنايا راه غادي تلقاو في التالي ديال لا سيري لي دوني كاملين اللي تقدروا تحتاجوا. عاطينكم لا ماس مولير ديدروجين، لا ماس مولير دو كربون، دوكسيجين اكسيتيرا. الوغ بالنسبه لا ماس مولير ديال هاد لو غاز C4H10 يعني هاد لا موليكول هادي سي لا سوم دي ماس مولير ديال لي زاتوم اللي كاينين في هاد لا موليكول. alors بالنسبه لي زاتوم كاينين 4 اتوم دو كربون. alors c'est la masse molaire C4 fois la masse molaire de carbone plus 10 fois la masse molaire d'hydrogène. alors بالنسبه la masse molaire de carbone c'est 12. بالنسبه la masse molaire d'hydrogène c'est 1. alors غادي نلقاو بان la masse molaire ديال C4H10 اذا غادي نحسبوا c'est 58 grammes par mol. عندي la masse c'est 15 kilogrammes. alors si نحولها للغرام اذا غنضربها في 10 à la puissance 3 باش تعطيني بالغرام. اذا دابا غادي نعوض n est égal c'est la masse c'est 15 fois 10 à la puissance 3 grammes divisé par 58 grammes par mol. alors غادي تعطيني la quantité de matière c'est 258,6 mol. de calculer le volume qu'occuperait cette masse de gaz dans les conditions où la pression عطاونا la pression. alors في 2 عطاونا la pression عطاونا la température عندي la quantité de matière. alors شنو طلبوا مني انني نحسب le volume. alors شنو العلاقه اللي كتجمع لي ما بين هاد لي غروندور فيزيك كاملين؟ هي l'équation des gaz parfaits. يعني la pression fois le volume est égale la quantité de matière fois R, la constante des gaz parfaits fois la température. alors من هنا غادي نجبد le volume. alors le volume c'est N fois R fois T divisé par la pression. دابا بالنسبه la quantité de matière راه هي اللي حسبت هنايا c'est 258,6 mol. بالنسبه la température alors la température عطاوني c'est 25 degrés Celsius. خصني نحولها لكلفين. alors باش نحولها لكلفين غنزيد عليها c'est 273,15. alors غادي تعطيني c'est 298,15 كلفين. بالنسبه للR alors R راه عطيني لا فالور ديالها في لي دوني c'est 8,314. c'est 8,314 يعني l'unité ديالها في le système international c'est le pascal fois le mètre cube fois Kelvin moins 1 fois le mètre fois le mol moins 1. alors بالنسبه la pression alors la pression عطاوه لي c'est 1020 hectopascal. alors خصني نحولها لباسكال. باش ندوز من الهكتوباسكال لباسكال خصني نضرب في 100 يعني في 10 à la puissance 2. alors c'est 1020 fois 10 à la puissance 2 باش تعطيني بالباسكال. دابا عندي لي غروندور كاملين بلونيتي في لو سيستيم انترناسيونال. غادي نعوض دابا. alors V est égal N نعوضها بلا فالور ديالها fois R c'est 8,314 fois la température divisé par la pression.
الوغ الا حسبتو مزيان غادي يعطيكم لو فوليوم في هذه الحاله سي 6,28. مي شنو هي لونيتي اللي غادي تكون لو فوليوم؟ هي لونيتي في لو سيستيم انترناسيونال سي لو متر كوب. الوغ هذا هو لو فوليوم ديال هاد لو غاز في هاد لي كونديسيون هادو ديال ديال لا température et la pression. 3. Si cette quantité de gaz est contenue dans un récipient de 20 litres à la même température que précédemment, quelle est la pression du gaz à l'intérieur de ce récipient? يعني هنايا بدلو هاد الاناء هاد الريسيبيون هاد لا بوتاي باغ اكزومبل في الاول ها لو فوليوم ديالها شحال كان، دابا خداوها دو 20 لتر. حنا كنعرفوا بان لو غاز لو فوليوم اللي عطيناه كيعمرو كامل، يعني لا عطيناه اون بوتاي اللي كتهز 20 لتر راه غادي يعمرها، يعني غيكون هاد لو فوليوم ديال لو غاز كامل هو 20 لتر. الا بدلنا هاد الريسيبيون يعني الفوليوم ديالها راه كيتبدل الفوليوم ديال الغاز، يعني هو كيعمر داك لو فوليوم كامل اللي كنعطيوه حنايا. الوغ بالنسبه لهاد الريسيبيون دو 20 لتر يعني هاد لو فوليوم ديال لو غاز غادي يكون سي 20 لتر. اذا عطاوني هنايا لو فوليوم، عطاوني لا طومبيراتور، قالوا لنا ما بدلناش لا طومبيراتور، الوغ غادي تكون هي اللي حسبنا بلا هي 298.15 كلفن. دابا شنو طلبوا منا؟ اننا نحسبوا لا بريسيون في هذه الحاله، لان فاش كيتبدل لو فوليوم بطبيعه الحال راه غادي تبدل لا بريسيون. الوغ دائما غادي نطبقوا غادي نخدموا لا ريلاسيون ولا ليكواسيون دي غاز بارفي بي في ايت ايغال ان ار تي. الوغ في هذه الحاله غادي نحسبوا بي ماشي في، اذا بي est égal n fois r fois t divisé par le volume. اذا هنايا قسمنا على لا بريسيون، هنا غنقسموا على لو فوليوم. الوغ بي شنو غادي تكون؟ بالنسبه ل n c'est 258,6 mol fois la constante r c'est 8,314 fois la température. Alors la température c'est 298,15 divisé par le volume. Alors le volume هنايا عطاونا سي 20 لتر، خصني نحولو للمتر كوب. الوغ الا بغيت ندوز من لتر لمتر كوب غنضرب في 10 على بويسونس موان 3. اذا نحسبوها بالكالكولاتريس ونشوفوا لا بريسيون شحال تعطيني في هذه الحاله. الوغ سي 258,6 fois 8,314 fois 298,15 le tout divisé par 20 fois 10 à la puissance moins 3 est égal. اذا عطاتني لا بريسيون سي 3,205,1130 باسكال. الوغ لا بريسيون كتشوفوا راه واحد لا بريسيون اللي هو كبير بزاف. الوغ سي نورمال لان هنايا لو فوليوم كان عندي كبير. في المره الثانيه يعني في هذه الحاله شنو درت؟ هاد لو فوليوم هذا ولا صغير. الوغ 20 لتر سي 0,02 متر كوب. الوغ الا قارنا ما بين هاد لي فوليوم هادو، لو فوليوم في الحاله الاولى راه كبير بزاف من الفوليوم في الحاله الثانيه. الوغ سي نورمال يكون لا بريسيون في الحاله الثانيه كبير بزاف من لا بريسيون اللي كان في الحاله الاولى. وهادشي اللي شفنا في لا لوا دو بيول ماريوت اللي شفناه في الدرس. شنو كيقول لنا بهاد لا لوا؟ بان هاد لو برودوي بي فوا في لا بريسيون فوا لو فوليوم راه كيبقى كونستانت، سيتادير الا كبرنا هاد البريسيون راه لو فوليوم كيكون صغير. هنا في هاد الحاله الا كان لو فوليوم صغرنا هاد لو فوليوم راه لا بريسيون غيولي كبير بزاف. داكشي علاش لقينا هاد لا فالور اللي هي كبيره بزاف. اذا نكملوا لي زيكزارسيس الاخرين، خدموهم مزيان باش نشوفوا التصحيح ديالهم، وخدموا حتى لي دو سيري ديكزارسيس اللي شفنا في طرون كومان ديال لا كونتيتي دو ماتيير وديال لا كونسونطراسيون مولار، لان تقدروا تلقاو بحال داك لي زيكزارسيس. لان في هذا الدرس شنو اللي زدنا جديد؟ راه كلشي شفناه في طرون كومان. اللي زدنا جديد هو ليكواسيون دي غاز بارفي بي في ايت ايغال ان ار تي. يعني لي زيكزارسيس اللي غادي نحتاجو فيهم لهاد لي زيكواسيون، هاد ليكواسيون هادي هما اللي جداد. اما لي زوطخ زيكزارسيس راه بحال ديال هاد العام بحال اللي شفنا في طرون كومان.